خلطة عجينة القطايف. كوبين من الطحين ونص كوب من السميد الناعم. صح. ملعقة خميرة فورية، ملعقتين سكر، معلقة بيكنج باودر صغيرة، 3 قلاصات ماء دافي. هذا أسرع. قفشة أكل بيكنج صودا أو بيكربونات الصوديوم. تخمير 10 دقايق. أدهن الصاجة زيت. أيوة النتفة اللي باقية بالضبط هيك احنا لازم نصب القطايف. نبيهم في هذا اللون من تحت كذي، ولازم تغطونهم عشان لا ينشفون. صح. الحين نسوي الحجم الأكبر. اوكي. اللي هي القطايف العادية. أقصص الجوز حق حشوة القطايف الأولى. نخلطهم مع السكر ودارسين ونرش قرفة، بس يعني لا شو اسمه، ما نسبحها لا تسبح هي وما يزهر. خلص هلا واذا بدنا بنزيد اكثر. هذه الحشوة الأولى نخليها على جنب. حق الحشوة الثانية فتفة الجبنة اللي عندكم، نابلسي أو عكاوي محلية، فوقهم نحط الموزاريلا، موتزاريلا وحبة بركة. ناخذ العجينة الأكبر. يلا أنت بتحشي جوز، أنا جبنة. بس كذي كافي صح؟ بدي أحط لدرجة إنك تعرف تسكرها أحمد. هذه تسكر كذي. ونقليهم بالزيت. ما قلنا صح، شربناهم شيرة. ما في وقت نقول. رهيبة. أطرافها كريسبي لذيذة، وحشوة الجوز شيء عجيب. ثاني جبن إذا تبي. الجبنة ويا الفستق. أحمد خذ جبنة حرام، دو جبنة. أنت كمان؟ عجيبة. حرام أنا أكلت كثير. خذ أنت. ما تقولش لا أبدا. حلوين كثير زاكي مو شوي. أحمد سيبك من المناظر تاخذ العقل. مطري. سيبك من لا سيبك من حتى أحمد والله أنا طيبة. اي ادري. هو ما خلصنا والحين راح نسوي الثانية اللي هي العصافيري. حطها فوق هاي نقدر. في نفس الصحن حتى ما راح نبدل. ايه. الحين دور القطايف الصغيرة حشيها. بس بسم الله. وبس والله. مختلفين عن اللي قبلهم. قشطة قشطة هذا. يصير نحط فوقه من هذا الجوز. يصير اللي بدك اياه. نجرب شيرة وجوز وقشطة وجاهزة دائما. يا أحمد لذيذة. على فكرة القشطة بتقعد يعني 4-5 أيام مو أكثر بالثلاجة؟ زين. حق 5 أيام برمضان تسوونها. ممتازة. نقول هاي أنا خلص. أنا تعرف مطربان من ورق العنب بحتاج أشرب ميته هلا. مخلل قهوة. مخلل بدي أشرب مية مخلل هلا. بس ماني مخلل. هاي أي مخلل؟ الأمريكي؟ ما أدري بس هذا لذيذ. شيرة. أنا لأني مو راعية حلو كتير. لازم يصير في ملح بعدها.